النهارده الزمالك بيكسب بأداء مقنع، بأداء شكله حلو، لكن ده مش عشان الزمالك أقوى حاجة، هو عشان طبعا بتروجيت كانت نازلة النهارده فاتحة الماتش قوي. بتروجيت كانت عايزة تهاجمك، ولكن بتروجيت نص الملعب عندها كان كمية مشاكل مش طبيعية. الزمالك الحمد لله كسب النهارده، الزمالك عمل أداء كويس. الزمالك النهارده خد من الماتش اللي هو عايزه. خد بالك الزمالك النهارده كسب اتنين، وهو كان ممكن يكسب خمسة مرتاح. سيف الجزيري مضيع انفراد من نص الملعب، كارثة. خوان بيزيرا النهارده مضيع انفراد صعب قوي، ومش لعيب حريف زيه اللي يضيعه. النهارده معتمد جمال قعد بيزيرا وقعد شيكو بنزا عشان هو مدرب قوي، قوي شخصية، مش شرط سيبك من فنيا، هو قوي شخصية. ان هو قاعد لعيبه زي دي بارقام عاليه، بنزا ده اصلا ما ينفعش لعيب كوره، لكن خوان بيزيرا ان انت تقعده على الدكه وهو بالرقم ده وهو بالمهاره دي وهو اللي يعتبر دلوقتي هو اتقل لعيب في الفرقه دي، عايزه مدرب شخصيته قويه، مش معتمد جمال اللي هيكمل معانا. ولكن انت بتحتاج الحاجات دي في الفترات الانتقاليه، ان انت يكون عندك حد قادر يعدي بالسفينه، قادر يمشي بين الفرقه شويه، قادر يكون عنده شخصيه يحكم اللعيبه في الفترات اللي زي دي، تقدر تجمع بنط، تعمل شكل لحد ما يجي لك مدرب يلحقك، لحد ما تحاول تعمل صفقات. احنا لسه مش عارفين الزمالك هيعمل صفقات ولا لا، لسه مش عارفين الكود هيتفتح ولا لا، فلحد ما ده يحصل احنا محتاجين نبقى هاديين، محتاجين نكسب ماتشات، نجمع بنط، حاكم الفرقه عشان تقدر تطلع حاجه من الفرقه دي. الزمالك النهارده خد من الماتش اللي هو عايزه، الزمالك خد من الماتش اللي هو محتاجه، كسب اتنين، كان ممكن يكسب اكتر. يعني انت بتحاول تكسب الثقه، داخل على ماتش المصري، انت داخل على ماتش المصري في الكونفدراليه، ماتش مهم جدا، ماتش لازم تكسبه عشان المجموعه ما تلعبش بيك وتحاول تصعد، تحاول تلعب على البطوله دي، تحاول تلعب على كاس مصر. لازم في الدوري تفضل ضاغط، يمكن تحسبا تخش في المنافسه اكتر واكتر، يمكن تاخد مركز تاني، يمكن تحصل معجزه مع الزمالك السنه دي وياخد دوري. اه طبعا حاجه صعبه جدا جدا في ظل شراسه بيراميدز، بس انا عايز اقول لك ان بيراميدز دلوقتي وانا بصور الفيديو بيراميدز متعادل، فان شاء الله يخسر ان شاء الله. الاهلي يكمل في ادائه السيء. الاهلي على فكره كسب امبارح ثلاثه، ولكن ما كانش باداء قوي. خد بالك ماتش امبارح نفسه هو ماتش الزمالك النهارده، فرقه نزلت قدام منك فاتحه، رحت انت جايب جون في الثاني، ركبت الماتش خلص. النهارده كان ماتش حلو عجبني، ولكن طبعا عندنا نواقص كتير في اللعيبه، عندنا نواقص كتير فنيه، ان شاء الله نحاول نعدي منها. ان شاء الله اللي جاي ناخد كده ستيب باي ستيب، يعني خطوه خطوه، نحاول نعمل حاجه. الملك النهارده اكتشف اتنين لعيبه، واحد باك يمين واحد باك شمال، لعيبه كويسه، مش محتاج ان انت بقى تروح تجيب من بره لعيبه تاخد بالدولار ولعيبه تطلع ضربه في الاخر. لعيبه كويسه عندها بذره كويسه، تقدر تشتغل عليهم بكره يبقى عندهم حاجه. ما بنقولش ان هم لعيبه جامده، ما بنقولش ان هم حاجه، بس لعيبه عندها حاجه تقدر تقدمها.